يا بنتي، ما صديقي رفيقي اليوم انا خسرت. زين التيك توك نتاع عملوا لنا عرس، خلينا نعملوا جو. قالت لك عملنا عرس، خلينا نعملوا جو. تيك لا، توك. لا، حتى اسمعي، حتى لو رجعنا وصار العرس والله العظيم مستحيل اطلعوا على التيك توك. صح. انا باجي اطلعوا على التيك توك. لا لا، ضحى قسم بالله. باجي، انا باجي. بتعزمني ولا بتعزمني؟ اكيد، انت بتنوري بدون عزيمه. طيب، انا بصور وبفتح live. شبي بصور انا، ما جاي عليه، جاي باش نصور ونفرح. الاخر التوانسة هنا ديما يسالوني: امان نورس في عينيك. يعرضوني في الشارع توانس: نورس في عينيك ضحى، نورس في عينيك. شبيك؟ جاي باش نوثق لهم اللحظة بلحظه. يا روحي. تكبيس جماعه، ثلاثة كبسات على الشاشه. ايه والله يا جماعه. والله لا حبس لك دمك ما يسمع هذا. يحبوا بعضهم ومحلاهم الظاهرين، وخليهم جماعة الفترة هذه راهو والله يقعدوا ديما يتذكروا أحلى فترة. من الأخير، المشاكل والعرك والغيرة وكلها أحلى فترة، فترة الخطوبة. ملا ميكس فاز عليكم، اوف. سعيدة عادة. ان شاء الله الجولة القادمه، ان شاء الله ال live القادم يفاجئ كما فاجأني انا وائل. ان شاء الله نسمع اخبار ساره. ما نحبش والله، ما نحبها الأخبار السارة هذه. الحمد لله يا رب. ان شاء الله. والله لا حب تكبيس جماعة. ضحى، ضحى، نحب نقول لك اللي انت طفله باهيه برشا، ان شاء الله ربي يعطيك على قد قلبك. عايشك. طفله والله العظيم على ما رائعه. شديتش علم تونس؟ على ما شديتش علم تونس؟ والله نقول لك حاجه، اول حاجة انا في اخر لحظة هذا، وحتى اسمه كنت نقول له العقيل، تفضحت، فطلع اسمه، تعرف شنو اسمه؟ هاي كنت في بالي، فقررت اني نلبس هذا علم تونس. ديما ديما معلق في بيتي، واكيد اكيد تونس قبل الكل يعني، وقبل الجميع وعلى راسي، وتحية لكل البلدان. جماعة، ثلاثة كبسات على الشاشة. قد إيه عندك في live ك؟ كاين توا 55,500. جماعة، ثلاثة كبسات على الشاشة حيتي. انت قد إيه عندك في live ك؟ 32. جماعة، ثلاثة كبسات يا وائل. اه ضحى. عيش. كل شوي يجي ويروح يجي. يلا يلا. ما حد ما قال لك روح، انت قاعد تروح لحالك. وشو شوفي له تليفون وذا باش يمشي يتركن غاديك مع شكون يحكي. وائل، لو يرجع بيك الزمن ترجع تعرف نورس مرة ثانية؟ كب ساعدك، يكب ساعدك على قد ما مقبوب. قال لي راه.